السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال. اليوم فيديو جديد او نهار جديد، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اليوم جبت لكم وشاركت معكم واحد المكازا زوينة بنات، سميتها شهرزاد، كاينه في البرنوصي. انا راه كنوريكم المكان ديالها. المهم اللي كتعرف جامع طارق غتمو غادي النيشان، غتسولوا على مكازا شهرزاد. راه كتبيع بزاف ديال الحوايج اللي زوينين وانيقين. المهم هذه هي الطلعة ديالها، غتمو غاديين على المسجد ديال الطار بنك، كاينه البنك ديال الصفاء، وغطلعوا مع ديك الزنقة نيشان غتلقاو هاد المكازا اللي زوينة بزاف وفيها عروض، دايرين ال solde البنات. انا كنشارك معكم هذا الفيديو، انا خديت من عندهم واحد المشتريات حتى نمشي للبيت ان شاء الله وغادا نشاركهم معكم. المهم انا غادا دابا غنبدا مع الفيديو. فيها واحد الملابس ديال الاطفال اللي زوينين البنات ودايرين فيهم ال solde وماركه ديال تركيا، شي حاجة اللي انيقه. المهم شوفوا اول لبسه، هي لابسها المانكان، هذه بثمن جد مناسب، يعني ما غاداش. المهم هاد اللبيسه كدير 210 دراهم، les collants راه دايرين 90 درهم وراه غزالين البنات، وفيهم شحال من الشكل، يعني ماشي كاين هاد الشكل راه زوين اللي هو مزوق وموديل جديد، انا عجبني. وكتعرفوا دابا ال tendance اللي كاين دابا هو هاد ال cuir اللي ولا دابا، وغنوريكم بزاف ديال les modèles هنايا اللي واعرين البنات وفيهم. شوفوا هاد المانكا حتى هي لابسه هاد اللبيسه. بالنسبة للعيد هو جاي البنات ديال رمضان ودايرين اثمنه جد مناسبة، يعني ما غالينش. وشوفوا الشكل ديالها اللي هو انيق وما غتلقاوهاش في السوق، يعني شي qualité زوينة، والتوب ديالو ال qualité رائع. المهم بنات هذه دايرة 240 درهم. شوفوا البنياتات زوينين، موديل ديال تركيا رائعين البنات، والشكل ديالهم اللي روعه. شوفوا الشكل، تلبسها شي بنت غتبان cute. المهم 3 pièces هذه ب 240 درهم، ثمن جد مناسب. المهم هاد البنات هاد les robes دايرين ليهم حتى هما ال solde، دايرين 150 درهم، و les tailles كاينين من 6 شهور حتى العام، اللي بغيتو ديروهم cadeau للمناسبات. المهم زوينين البنات. شوفوا راه شحال من شكل كاين، هاد الشكل حتى هو هاد ال noir حتى هو فيه من 6 شهور حتى العام، عامين. هاد الشكل حتى هو اللي هو غزال حتى هو، شوفوا شحال انيق، داير حتى هو 150 درهم وثمن جد مناسب. المهم هنايا سالينا les robes ديال البنيات الصغار ابتداء من 6 شهور حتى العامين. هنايا عندنا هاد les modèles اللي زوينين ديال النمر، عندهم هاد الجيلي، شوفوا الشكل ديالهم انيق ورائع. راه deux pièces هادو. كاينه هاد la chemise اللي ديال النمر، عرفتوه، هاد الموديل هو اللي دارج دابا في الموضة. وبالنسبة للجيلي ديالو المهم كيبقاو الثمن ديالهم هما بجوج 260 درهم. ولا بغيتي يعني تناسقي الموديل هاد الجيلي مع شي حاجة اخرى تبغي تشونجي ماشي مشكل، تقدري تاخدي la chemise بوحدها راه دايرة 120 درهم حتى هي اللي انيقه البنات. وغنوريكم les jupes اللي كيجيو خطيرين مع هاد la chemise، كاين شحال من موديل اللي حبيتو نتوما. كاينه هادي اللي فيها la cuir ديالها من اللور ومن القدام كاين هاد les carreaux، وكاين هنايا هاد الموديل حتى هو اللي انيق. بالنسبة لهذا حتى هو انيق غزال. شوفوا البنات كيفاش داير بال sac ديالو البنيتات، رائع البنات. هذا مع شي ليبان البنات وشي جاكيطه او body. دابا راه بدا يسخن الحال غيجي انيق غزال. المهم البنات هاد la robe كتبقى ب 220 درهم، يعني ثمن مناسب. المهم بنات كاينين هاد الجاكيت اللي زوينين تا هما اللي فيهم la cuir من هذاك، هذا هو اللي داير دابا على الموضة، دايرين 150 170 درهم. سمحوا لي البنات. وهنا حتى هاد الموديل داير 170 درهم. المهم فيهم شكيلات بزاف، ما تقدروا تعزلوا اللي حبيتو. وكاينين هاد الكويرات اللي ماركة رائعة ودايره 230 درهم، يعني راه ما غتمشيوش لاي مكازا غتلقاو la cuir qualité ممتاز وداير هاد الثمن. هاد الثمن راه جد مناسب. انا البنات والله الا خديتها ب 300 درهم، يعني في اي المكازا غتلقاو الكويرات دايرين الثمن طالع بزاف. المهم هما راه دايرين ال solde فيهم. وكاين حتى هذا الموديل حتى هو اللي غزال. شوفوا البنات كيفاش داير، بحال ال manteau وداخل فيه la cuir من les manches، كتبان خطيرة البنات. هذه مع شي jupe من هذوك اللي وريتكم، يعني كتبقى انيقه بزاف وتقدروا نتوما تناسقوا. المهم عندكم هنايا اختيارات، عده اختيارات، تقدروا نتوما تناسقوا اللبسه اللي بغيتو. وكاينه هاد الجاكيت حتى هي اللي دايرة 170 درهم، نفس ال qualité ديال اللي وريتكم في الاول. كاين شحال من موديل، كاين هذا وكاين هاد le noir ديالها اللي غزال البنات حتى هو. شوفوا كيفاش الشكل ديالو انيق. انا كنقرب لكم الكاميرا باش يبان لكم الشكل ديالها، رائع البنات وراقي. حتى هي دايرة 50 درهم، حتى هي ال solde. شوفوا الشكل ديالها شحال غزال البنات، رائع البنات. دورها باش يشوف اش هي لالا. شوفوا الشكل ديالها مع شي لعيبة غتجي خطيره. كاين هاد ال manteau carreaux، شتي الشكل ديالو شحال انيق، بحال الشكل ديال اللي كيلبسوا الكبار، وداير ثمن جد مناسب، داير 120 درهم، وفيه les tailles من عامين حتى ل5 سنين. وكاينين هاد les robes اللي زوينين البنات ودايرين ليهم solde، دايرين 50 درهم. شوفوا ال qualité ديالهم، راه ديال تركيا. عرفتي التوب خطير البنات، خطير، انني كنمسو دابا وغزالين. شوفوا كيفاش الشكل ديالها مع شي بنيته يلاه عندها 6 شهور غتجيها غزاله، وها هو جاي دابا الربيع والصيف، مع شي ليبه غتجي خطيرة البنات. كاين هاد الموديل وكاين فيهم هاد الموديل حتى هو اللي زوين، حتى هو ب50 درهم، ثمن جد مناسب، وفيهم من 6 شهور حتى لعامين البنات، وغزالين البنات، الشكل ديالهم انيق. وكاين المهم كاين هاد ال style ديال هاد la chemise اللي خطير ديال النمر، شوفوا الشكل ديالها شحال غزال، وكتقدروا البنات ديروها مع هاد la jupe كتجي خطيره. وغادي نوريها لكم ملبوسه في المانكا كيفاش كتجي، راه كتجي واعرة البنات. ها هي ملبوسه. شفتوا البنات الشكل ديالها كيجي انيق غزال مع شي ليبه و les bottes كتجي خطيره، والثمن ديالها راه جد مناسب، يعني ما غالياش، 230 درهم، يعني لبسه كلها ensemble اللي خطير. كاينه هاد la robe حتى هي اللي خطيرة البنات، واعرة البنات. شوفوا ال qualité ديال الثوب ديالها، انا اللي كنلبسو دابا، وعندها هاد الجيلي اللي انيق ودايره ثمن جد مناسب، يعني 150 درهم، يعني ال solde. وشوفوا كيفاش كتجي الشكل ديالها انيق مع شي بنيته غتجي غزاله. وكاينه حتى هاد الكسيوه حتى هي اللي غزاله حتى هي ودايره 170 درهم، حتى هي فيها هاد الجيلي ديالها. شوفوا كيفاش كيجي ال style ديالها، مفصلة انيقه وعندها واحد ال ceinture هنايا. المهم راه كتجي غزاله هادي، شفتوا الشكل ديالها وحتى ال qualité ديال الثوب رائعة البنات. كاينه حتى هاد la robe اللي فيها les manches بال cuir، المهم هي اللي دارجه على الموضة دابا، والشكل ديالها اللي انيق البنات وغزال، ودايره ثمن جد مناسب 150 درهم، وحتى هي les tailles فيها من عامين حتى ل6 سنين البنات. فاجل 12 عام كاينين. وما قلتيش لي. المهم بنات كاينه هاد la robe حتى هي اللي واعرة البنات، شوفوا الشكل ديالها، وحتى هي فيها les manches بال cuir، وشوفها حتى هي عندها هاد ال col ديالها، وشوفوا ال qualité كيفاش دايرة غزاله، وحتى الثوب انيق، والثمن جد مناسب، داير les soldes، داير 150 درهم، و les tailles كاين فيها من عامين حتى ل 12 عام البنات، يعني تقدروا يلبسوها البنيتات في هاد. البنات كاين هاد l'ensemble اللي زوين، شوفوا الشكل ديالو، راه وريتكم الشكل الاخر اللي ديال النمر ها هو. وكاين هذا حتى هو، هذا الموديل حتى هو اللي انيق و simple وداير 230 درهم، يعني ثمن رمزي. جيو البنات وتشوفوا، غتلقاو بزاف ديال les qualités اللي زوينين. وشوفوا هاد التريكو حتى هو اللي غزال البنات وداير 90 درهم، يعني ثمن رمزي البنات، مع شي كولون. كاينين هنا ليغينز، كاينين الشكيلات اللي غزالين ديالو. كاين هاد السروال حتى هو اللي يقدر يجي معاه تناسقو، وتقدروا تناسقوا نتوما باش ما بغيتو. وهذا داير 130 درهم، وها مع هاد البونطالون. شوفوا هذا اللي دارج على الموضة دابا، هاد la cuir اللي داير 140 درهم. ما تلقاوش هاد الثمن وما تلقاوش هاد الموديل، انا متاكدة. le style كاين في الكبار دابا ودارج على الموضة. كاينه هاد la chemise حتى هي اللي دايرة 110 دراهم، يعني ثمن رمزي، وال qualité ديالها اللي خطيرة البنات، الثوب انيق، وتا هي فيها من عامين حتى ل 12 عام. بزاف ديال les modèles اللي كاين فيهم les tailles. وكاين هاد الجيلي اللي تا هو اللي غزال وداير 130 درهم، وكاين فيه هاد اللون ديال bleu marine. bleu marine، وكاين فيه ال noir، وتا هو فيه من عامين حتى ل 12 عام. وهذا تا هو ال noir ديالو، شوفوا ال noir ديالو انيق البنات، مع شي la chemise مني اللي وريتكم، مع هذوك les pantalons اللي دايرين حتى هما اللي دارجين على الموضه، غادي تجي خطيرة اللبيسه انا متاكده. وندوزو البنات السورفيطات اللي دايرين فيهم les soldes، ما تلقاوش هاد الثمن اللي رمزي، دايرين 100 درهم البنات. شوفوا الشكل ديالها وال qualité ديال الثوب اللي خطير، شوفوا الموديل راه كاين حتى هو في الكبار، حتى هي فيها من عامين حتى ل 12 عام، وال qualité ديال الثوب انيقه، وانا خديت منها دابا نوريها لكم بنتي لابساها، جاتها غزاله البنات. كاين فيها هادو، هذا راه ما بقاوش فيها اللون بزاف، كاين هذا اللون هذا هو اللي خديت لبنتي، دابا نشاركو معكم ان شاء الله ملي نمشي للدار. كاينه هاد ال survêt البنات اللي دايرة، المهم كاينه هاد ال survêt اللي حتى هي دايرين فيها les soldes، دايرة 170 درهم، ولكن ال qualité ديال الثوب خطير البنات، الموديل ديال تركيا اللي شي حاجة اللي انيقه وغتعجب البنيتات. شوفوا les tailles، les modèles ديالها اللي خطير، من les manches عندهم فيها من عامين حتى ل 12 عام. المهم كاينه هاد la chemise حتى هي اللي خطيرة البنات، وكدار مع داك الجيري اللي déjà وريتو لكم من قبل، وكتجي خطيرة البنات. وهاد زعما ال qualité ديال هاد الملابس خطيرين البنات، انا واخداهم لبنتي. وكاين هاد البونطالو اللي جا كيتلبس معاها. واعر وغيجي معاها خطير، تقدروا ديروها غير بوحدها، دابا نوريها لكم في المانكان ملبوسه. وكاين هاد البونطالو تا هوايا، راكم عارفين هادو ما تلقاوش هاد les modèles. المهم انا حمقوني وغادا ناخذ منهم ان شاء الله لبنتي، وغادا نشارك معكم كيفاش نجاوها. قلت لكم الناس هذيك la chemise اللي وريتكم من قبل تقدروا ديروا مع هذوك الجاكيطات اللي كاينين، راه كاين شحال من موديل، وريهم les modèles، كاين شحال من موديل، يعني تقدروا تناسقوا نتوما باش ما بغيتو باش ما حبيتو، غادي تجي اللبسه انيقه وخطيرة للبنيات. وكاينه هاد اللبسه اللي عجباتني اللي غزاله البنات، والثمن جد مناسب، دايرة 240 درهم، ensemble اللي خطير. انا غنوريكم ملبوسه في المانكا، ملبوسه البنات في المانكا، شوف كيفاش كيجي الشكل ديالها، 3 pièces. 3 pièces وانيقه، وحتى هي فيها les tailles من عامين حتى 12 عام، يعني كاع البنيتات يلبسوا. وبالنسبة للعيد البنات راه qualité اللي رائعه، وشوفوا الجيلي ديال النمر، شوفوا غير الثوب، ال qualité ديال الثوب خطير البنات. دايرة 240. 240 درهم. كاينين بزاف ديال les jupes اللي تقدروا تعزلوا نتوما داكشي على الذوق ديالكم، وبثمن اثمنه جد مناسبه. بحال دابا هادي فين غتلقاوها البنات؟ 120 درهم، الثمن جد مناسب وال qualité خطير. وكاين هاد الموديل اللي فيه هاد صديفات من القدام وفيه هاد العقيدة هنايا، كتجي خطيرة البنات، وحتى هي 120 درهم. وكاينه هادي حتى هي البنات، حتى هي دايرة 120 درهم، وفيها deux faces البنات، كاينه هنايا بال carreaux وهنايا كاينه simple la couleur ديالها. لبس مع هاد التريكو. وتقدر هاد. تلبس مع هاد البنات، مع هادي غتجي انيقه. هاد ال pull يعني simple غيجي معاها خطير، وانتم تقدروا تناسقوا باش ما بغيتو، المهم عندكم نتوما الحرية الاختيار، كتجي غزالين. المهم هاد les jupes كيجيو خطيرين البنيتات. وكاين هادي حتى هي دايرة 120 درهم، وهادي اللي دايرين فيها ال solde البنات، دايرين متاكدة ان البنيتات هي لبسوها غتجيهم غزاله كتحمق. ها هو ensemble هذا في الصغير. المهم ها هو l'ensemble كاين في les tailles ديال عامين، وها هي لابسه المانكا هنايا، شوف الشكل ديالها كيفاش كتجي اللبسه انيقه البنات، وتجي البنيتات cute كتحمق. وكاينين هاد بالنسبة للبيجامات البنات كاينين فين تعزلوا، كاينين اللوينات فيها، كاينين ال rose bébé، كاين هاد اللون، كاين هادو هما. كاين هاد ال rose bébé، وكاين هاد ال vert canard، وكاين هاد ال rose bébé حتى هو اللي foncé، وهاد الموديل ما فيهش هادوك اللي دار dessins animés. وكاين حتى الوليدات حتى هما ما نسيناهمش، حتى هما كاينين البيجامات حتى هما زوينين اللي فيهم حتى هما les dessins animés. دايرين 90 درهم، دايرين أثمنة 90 مناسبة. درهم، يعني دايرين les soldes فيهم. هاهي. كاين فيهم حتى هاد حتى الشكل حتى هو. المهم كاينين عده موديلات، تقدروا تعزلوا نتوما اللي حبيتو، وثمن جد مناسب، يعني 90 درهم. نساوش حتى الوليدات الصغار، les bébés حتى هما. المهم هاد اللبيسات ديال الوليدات الصغار، ديال les bébés، اللي بغيتو ديوهم البنات cadeau، ودايرين فيهم حتى هما les soldes. هاد les gris دايرين لهم 100 درهم. وبالنسبة لهاد اللون ديال ال grenat البنات وهاد الشيبي دايرين لهم 90 درهم، يعني ثمن جد مناسب. كاين فيه هاد اللوين حتى هو، هاد ال vert canard اللي كيجي خطير للوليدات الصغار. المهم كنتمنى ان هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. المهم البنات غنوريكم les modèles اللي وريتكم لداخل، ها هما لابسينهم المانكان، كيجيو غزالين وانيقين. شوفوا هاد اللبسه شحال خطيره، وهاد البونطالون اللي في ال marron كيفاش جا مع la chemise، جا معاها خطير، وكتبان لبسه غزاله و cute للوليد البنيتات. شوفوا هاد تا هو هاد الموديل اللي جا غزال البنات، وكاين معاه la jupe وهذيك la chemise اللي وريتكم في الداخل كيفاش جات في المانكان، جات خطيره. شوفوا هادي حتى هي اللي كيبغيو الوليدات هما داكشي simple و cute، كيفاش جات غزاله، سريويل marron و يا ربي سمحوا لي البنات، pantalon noir و la chemise في ال noir. وهذيك la robe اللي وريتكم من الداخل حتى هي خطيرة البنات، كتبان راه عرفتوا هاد الماركة ديال تركيا، يعني راه معروفة البنات، يعني غنية عن التعريف، كتجيب qualité اللي انيق. شوفوا هذه حتى هما هاد الموديل خطيرة البنات، حمقني انايا، كيبان انيق، وتقدروا تلبسها حتى sport، يعني تلبسها مع شي سبادريه مع شي هذا غتجي غزاله. المهم بنات هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتجيو لنا. المهم بنات الى اللقاء، الى الفيديو الماجي ان شاء الله. المهم شاركت معكم هذا الفيديو، هذا ال magasin راه كتجيب داكشي خطير وانيق. المهم كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو وتجيو تزوروا هذا ال magasin، محدهم دايرين ال solde البنات، ال solde ال solde ال solde، يعني زعما ما تضيعوش هذه الفرصه. وغنخلي لكم ال numéro ديال ال magasin في صندوق الوصف وكل شيء اللي كيخص بها، العنوان وكل شيء. والى الفيديو الماجي ان شاء الله.